تحت شعار أرض اللوز ثروة الغد تنظم جمعية اللوز الدورة التاسعة لمهرجان اللوز. ندوات علمية، أنشطة رياضية، فروسية، معرض للمنتوجات المحلية والفلاحية، سهرات فنية كبرى بمشاركة أحواش بنات اللوز، أقرام أرشاش، صناير، نغم زاقور، الحسين عيت بوعمران، شوشاو، إمدوكال تفراوت، أيتماتنا، الحسين طاوس، فاطمة تبو عمرانت، رشيد أسلال، أعرب أتيقي، عصام كمال وآخرون. مهرجان اللوز من 28 فبراير الجاري إلى 3 مارس بمدينة تفراوت.